حفيظة بلا والو، راك انا غنوجه غير واحد الكلمة لخويا الروفيكس اسمح لي، ماشي الروفيكس، ال schizophrène، ان انا فهمت وبغى القناة ديالو زعما تكون فيها حوارات وتكون هي راه عندك الحق، لكن شوف حنا في ال social media، انت انا نبغيك تكون neutre، يعني محايد. كل واحد عنده الحرية الشخصية ديالو باش يهضر على حسب شنو واقع له. بحال دابا خونا الروفيكس امين مقيوس في الام ديالو، عزيزه عليه وعاد توفات، لا سب. انا بالنسبة لي كون كنت انا بلاصتك ما عنديش مشكل. عاوتاني فاش يطلع اوبي وان اللي هو محاور ولا يطلع X ولا Y يحاور عاوتاني كذلك. وانا نخرج من هذا الاطار هذا، غنرجع غير باش ندير واحد، نحاول ندير لكم واحد الترتيب ديال هذا المحتوى هذا باش يكون واحد النقاش تنظن زوين. وبالنسبة لي اللي بغى يسب يسب، انا ما عنديش مشكل، هذاك راه كل واحد وكيتقاس. انا راه براسي راه كنسب، راكو عارفين. المسالة ديال هاد الناس هادو راه ما عمرها غادي تحل. الا كانت تسمع تازروت محمد، علاش ما غتحلش؟ انت عارفه لان واصله الاعراض ديال الرجال اللي تا هما عندهم نفس، كيف انت كتظن على ان النفس ديالك الوحيدة اللي كتقاس واللي كتضرب، كتقول اختي تقاس، انت ما شتيش الاخوات والاخوان والعيالات ديال الرجال اللي تقاسوا؟ راه كيف النفس عندك. الشيء الاشكال فيك انت محمد بن طازوت انسان فض كما قلت لك، الفض الغليظ القلب، راه ما عمر غيتجمعوا عليك الناس. شي انت كون كنتي بعدا غير ذكي، ولا داك مصطفى العقرب، داك الكلب، داك ولد القحبه، ولا داك فضحوا الله رجالو فيهم بصح كيبغيو لك الخير، وكان خلقتي غير من القناة ديالك واحد القناة حوارية، انت تبقى تقول للناس اللي ضدك قول له طلع اخويا ناقشني، طرح عليا اسئلة، وتكون محاور جيد وتعطي قيمة لهذيك اللي كتظن على انها قضية بالنسبة لك انت، وكنتي غتمشي مزيان. انت لا بقى تقول لنا انت انا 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 انا، راه الله سبحانه انا عائلتي انا الله سبحانه وتعالى. ياك انت ديما كتهضر لنا على الله سبحانه وتعالى، ولا تزكوا انفسكم، انت كتزكي النفس ديالك، ديما انت هو الواعر، ديما انت هو، ديما انت. راه الاخوان راه هما تجرحوا، راه ما عمرها غتحل. شي بغيتو تحل هذه المسائل هذا خص يتصالح مستظرف، وهو تيقول لك انا ما نسمحش، حتى الاخر راه ما غيسمحش، والمسالة غتطور، وحنا معاك في اي تطور. خلينا دابا ما نديرو نفعلوا نزرق، راه والله ما غتقد على انا شي. اخويا ما غنسمحش، انا راه تعيرات لمو تعيروا لي ولادي، انا والله نتعلى الزامل بو بالله. قلبا وقالبا امين. شوف راه بدون ما وضح حفيظة راك ما تتعرفنيش، معاك قلبا وقالبا. غير بلاتي نكمل الفكرة ديالي. هاد الناس اللي تيقول لك التزروط راه تظلم وراه حق حنا ماديين، ولا راه انت الظالم الوحيد في هذه المسالة هذه. وغنقول لك علاش. النهار فاش كانوا معاك دوك الخرباقه، دوك vacances اللي انا تنسبهم وداك الشيء، هما اللي الهوك وعطاوك هذه الفكرة وقالوا لك على ان السي محمد المستظرف نصب بك، وانت خرجتي كتعايرو، وتما كانت داك المفترق ديال الطرق اللي وصلنا لهذا الشيء. الا بغيتي تصلح خصك ترجع للاساس فين كان الغلط، انت الظالم. دابا ما تنقولوش حنا ما كنزكيوش المستظرف ولا كنلوحوه بالورد. انا ديما تنقول انا ما كندافعش على المستظرف، ما كندافعش على حيده، كندافع على الزوجة ديال حيده، كندافع على الام ديالو، وكندافع على الام، يعني على العيالات. انا غادي نقول لك واحد الطبق زوين على العيالات. انت اللي دخلتي هاد الناس لهذا المستنقع، انت اللي خصك تحلو، ما حليتيهش احنا غاديين معاك. راه قلت لك راه ما كاينش، انت انا قلت لك مفترق الطرق. النهار هادوك vacances الحازقين ساطوا لك في ودنيك على انه نصب. والله خي ملك الموت يتقطعش مع القحبه مورقه فكرت اعدام. لا ما غنخليوكش توصل لهذا الشيء. شوف انا عبرت لك هذا الشيء. شوف انا عبرت والله وصلت لهم بالله، هذه غير كون هاني. راه الدراري اللي ما نعرفوا نوصلوا ليها بصح. خلينا نكملوا الهضرة، خليونا نكملوا الهضرة وغنقطعوا المايك. خليونا، راه الدراري راه تنهضروش دابا يعني في ال social media، راه الدراري اللي وصلوا بصح للقضاء، يعني وصلوا الوكيل الملك، القضاء راه ما لقاو غير الرجال معاهم. الوكيل الملك راه ما لقاو غير الرجال. شوف هذه المسالة ديال توصل، انا بالنسبة لي عبر الوالدة ديالك تقاست وعزيزه عليك، لا انت ولا الاخ ديالك ولا ما عنديش معرفة يعني contact معك خاص، حقك انا من جهتي قول اللي بغيتي، لكن راه ما غتوصلش لداك الشيء. ثق بيا راه معاك الرجال ولو خفيه كيف تنقولوا. لا المسالة.